فير لافان على زيارة إردوغان للجزائر، واش تقول في الناس زعما اللي ما قبلوش بالزيارة ديالو؟ تباني مليح. ونحن ننتظر هذا الجواب. المشكل عويص والمشكل كبير، وبدأ التخلاط راه موجود حاليا، ولكن الرئاسة لما دخلت أنا أعتقد عليها أن تزيد تنظر إلى قضية المتقاعدين العسكريين والمشطوبين والمعزولين وننهي هذا الإشكال، أو تنزل وتتحاور معهم ويجدون حل على المدى القصير أو المدى البعيد وننهي هذا المشكل. طيب، أنت في الوقت المتبقي أستاذ حسن عريبي، أثارت زيارة السيد أردوغان الرئيس التركي مؤخرا إلى الجزائر الكثير من اللغط. أنت نشرت عبر صفحتك على الفيسبوك ما يشبه التساؤل، قلت: ما فائدة هذا السجال العقيم حول التراشق بالألفاظ ما بين طرفين؟ أنت تسمي التيار الأول بالتيار اللائكي الفرنكوفيلي العميل للاستعمار، والطرف الثاني تيار عروبي إسلامي. في واقع الأمر أنت تقول لماذا هذا السجال ونحن لم نستفد من هذا الانقسام والتشرذم السياسي والإعلامي، ولكن في نفس المنشور أنت تقول بأنك توجه كلاما حادا واتهامات كبيرة للتيار الفرنكو الشيوعي اللائكي أحفاد معسكر الزواف الاستعمار الفرنسي. نعم، يعني ما شاء الله على العبارات هذه. أين هو التوحيد هنا الذي تدعو إليه إذا كنت أنت راك تمارس التقسيم والتشرذم؟ لأننا اتهمت هؤلاء معسكر الزواف. أنت كما تعلم في 1940 تشكل هذا المعسكر الزواف، والإجرام الذي مارسه آنذاك على الشعب الجزائري. أكون تسمعوا قال لكم الزواف تكون في 1940، وهاد الزواف هادوما داروا ماساك في الجزائر. سمعتوا يا اخي واش كان يقول لكم؟ وهاد المشكلات تاع لي الزواف هاديه كاع مكذوبه، ودوك نثبتها لكم بالوثائق. هكذا تبعوا مليح. والبعض من احفاد الزواف لا يزالون هذا اليوم، وقد راينا ماكرو لما جاء الى الجزائر كيف يستقبل بالاحضان وتقبله حتى النساء. وعندما ياتي رجب الطيب اردوغان وهو مسلم من دوله اسلاميه ودولة تربطنا معها علاقات تاريخية، يعني يقابل بالشتم وينعد بأبشع النعود. دونك هو قال لكم كاين ولاد الزواف حتى نساء عنقوا ماكرون. راك تقول هكذا سي عريبي، هكذايا تسمى النساء عنقوا ماكرون. بصح النساء هادو اللي عنقوا ماكرون شكون هما؟ شوف شكون هما. شوف السي عريبي، شوف متحجبات لك، راك تشوف هاي تبوس فيه بوسة، شوف تعليقة. هل هذا يجوز في الإسلام السي عريبي؟ هل هذه ديسوندون تاع الزواف ولا ديسوندون تاع جمعية علماء المسلمين؟ شوف هاي متحجبة هادية، مالا كيفاش هادوما ربيتوهم انتوما باش لبستو لهم الحجاب. هادو مسلمات يا أخي، نو تقدر تفهمنا في التصويرة هادية. اي وري لي وحده هنايا في وسطهم مرا سيفيليزي كيما يقولوا، ما عندهاش الحجاب، وغير رجال، كاع رجال وزوج متحجبات بدون حشمه معنقات وتبوس فيه. هادو النساء تاعكم سي التربيه تاعكم، هذه التربيه الاسلاميه تربوها الناس. هاي وري لي مرا في كاع الغاشي هذا، وري لي مرا ماشي متحجب، هاي ما كاش. ملاصقين فيهم الرجال ومطبعين تبوس في ماكرون. ما تحشمش، تحشموش، تكذبوا هكذا، والله غير نحير فيكم انا. قبل ما دير هكذا تهضر اسمك تروح تفكري فيه وتشوف واش راهو صاري. ما تنجحش سي عريبي معنا حنايا. دوك نزيد نعتلك هكذايا. تكلم نتاع الزواف وتقول لي الزواف والزواف ما الزواف في 1940. شوف نفهمك مليح. شوفوا هاد ليستوار تاع لي زواف هادوما هكذايا 1940 reconstitution. يقول لك لي زواف، يقول لك en 1830 c'est l'ordonnance royale du 9 mars 1831 qui régularise la création du corps des Zouaves sous Louis-Philippe. À l'origine, cette troupe est issue de la tribu kabyle des Zouaves, en 1830, d'ailleurs. Et on francisera le nom en Zouave, peuple qui offrit ses services à la France lors des débuts de la conquête de l'Algérie aux côtés du lieutenant général de Bourmont. C'est le lieutenant général Clausel qui ordonna la levée
d'un bataillon de zouaves, recruté parmi les indigènes dès octobre 1830. ومن بعد نجي نقول لكم هاد الناس اللي زواف هادوما اللي حاربوا مع فرنسا علاش حاربوا كيفاش الاتراك واش داروا فيهم هكذايا. كي نجيكم على ليستوار نتاع لا تركي ان شاء الله لا بروشين فيديو ندير لكم استوار على لا تركي كيفاش يقول لك باللي زعما هذا بدات عريبي وكاع العرب اللي في الجزائر يقروكم يقول لكم باللي فوالا هادو الاتراك عاودوا الدوله الجزائريه عيطلهم باش تعاونهم باش يحاوزوا السبنيول. هذا كاع كذب ونثبته لكم بالكتب التاريخيه هكذايا. دونك من بعد تفهموا علاش هاد الناس هادوما راحوا مع فرنسا لي بروميي طون. Le 21 décembre de la même année, il crée un second bataillon. Il crée aussi 2 escadrons de zouaves à cheval يقول لك هكذايا. ولا علينا نقول لكم 1833 تسمى 3 ans après la colonisation, après l'euphorie des débuts, 2 erreurs majeures empêchent le développement normal du corps des zouaves. En effet, les capacités de recrutement en indigènes de la région d'Alger ont été largement surestimées. Et plus grave encore, aucun des cadres français n'a pensé à l'adaptation à l'activité militaire d'indigènes, ayant d'autres habitudes de la vie et une autre religion. Ceci provoque l'ordonnance du 7 mars, qui dissout les 2 bataillons pour en créer un seul, mais mixte. Ainsi, on peut recruter aussi parmi les Français qui vivent à Alger, qui porteront aussi la tenue orientale. Alors, les résultats ne se font pas attendre, et dès 1835, un 2e bataillon mixte est levé, puis un 3e en 1837. En 1841, paradoxalement, l'accroissement de volontaires français empêche le recrutement normal des autochtones. Ceux-ci, en effet, préfèrent se retrouver entre eux dans des unités homogènes. Ainsi, l'ordonnance du 8 septembre, qui réorganise la composition de l'infanterie en général, indique la formation d'un régiment de zouaves formé de 3 bataillons, mais la nouvelle particularité essentielle et fondamentale dans la politique de recrutement est que les troupes indigènes ne font plus partie de ce corps. Les zouaves sont dorénavant exclusivement d'origine française. Les autochtones forment alors les tirailleurs. Donc, zouaves hadouma, 1841. Donc, 1841, les zouaves ما كاش كما يقول لك les indigènes في لي تروب تاع لي زواف هكذايا داروا لي تيرايو كما نقولوا. دوك نوري لك وشنو هي العلاقه وشكون هو اللي كان يركريتيهم، شكون اللي كان يركريتي هاد الناس هادوما هكذايا باش يعاونوا فرنسا. دوك نجيبها لك ان شاء الله. Alors 1852, le 13 février sous Louis Napoléon signe un décret portant قدامنا لك يقول لك 1854 à 1856, les régiments sont appelés dans de nombreuses opérations en Kabylie. Parce que علاش القبائل كانوا ينوضوا ليهم هكذايا كانوا يحاربوا القبائل من الاول. En 1854, les régiments sont appelés dans de nombreuses opérations en Kabylie. Puis en avril 1854, les zouaves partent en Crimée contre les Russes. هكذا هذه باش تعرف بلي راك تكذب. انت تمعني بلي زواف كيما تمعنو كامل تقول له قبائل ويقول لك القبائل كل يوم كاين سولافمون هكذايا. هنا زيد يقول لك en 1859 entre plusieurs escarmouches contre des tribus sans cesse en révolte en Kabylie, sans cesse en révolte en Kabylie. كانوا ما يحبش بلا révolte. La campagne d'Italie contre les Autrichiens est engagée et c'est aux batailles de Magenta et de Solferino que brillent nos zouaves. Le drapeau du 2e zouave se part ainsi de la Légion d'honneur le 20 juin. 2e régiment des zouaves. هكذا 2e 3e régiment des zouaves. شوفوا مليحة 1856 1870 هنا ما كاش الانتيجان ما كاش كاع لا قبائل ولا عرب ولا حتى واحد هكذايا. دوك نروحو نشوفوا حنايا هاد لي زواف هادوما شكون كانوا هكذا. اسكو صح واش تهضروا نتوما وتقولوا بلي زواف قبائل و 1940 و 1900 كذا هكذايا باش نعرفوا برك نتبعوا 1913 1914-18, suivant le plan de mobilisation, les Zouaves prennent part à la grande guerre par régiment de marche des Zouaves. Ce qui permet de laisser en Afrique du Nord une unité de dépôt correspondante. Quelques régiments se composent de bataillons de Zouaves et de tirailleurs. Ils forment alors le régiment mixte. C'est-à-dire les tirailleurs هادوما اللي داهم يحاربوا في البريمير غير مونديال داهم يحاربوا درع. وشكون اللي كان يريكروتيهم؟ دوك نوريك شكون اللي كان يريكروتيهم. هكذايا كان يريكروتيهم بابات بن باديس وجد بن باديس.
هما اللي كانوا يريكريتو هادوما، دوك نوريهم لك بلي زارشيف باش تعرف الحقائق، باش تعرفوا الحقائق يا خوتي. هكذايا شوفوا مليح. دونك هادي لي زواف اوكي، باش تعرفوا برك باللي يكذبوا عليكم وما يحبسوش من الكذب يا خوتي، ما يحبسوش من الكذب. تبعوا مليح هكذا. شوف دوزيام ريجيمون دي زواف، nos ancêtres dans la Grande Guerre, de les Français, hein, nos ancêtres dans la Grande Guerre, deuxième régiment bis de Zouave d'Orient. هكذايا. شو الأسماوات تاعهم صغار؟ واحد ما قبيلي ولا عربي ولا جزائري. هاهم ليك شوفوا. أندري فيرنان، أوجين فرانسوا، هكذايا. كاين اللي في الجزائر، شوفوا أسماواتهم شوفوا. جوزيف ليبين، هكذا شوفوا كاع أسماواتهم قور. نزيدو نروحو حتى الدوزيام باج، هيا روح حوسوا لي على واحد قبيلي هنا، يقولوا لي واحد قبيلي ايتو عمران ولا محيس براهيم، ما يقولوا لي وراه اقراو غوني كدا فيكتور كامل. شو نخليكم لي من تحت ان شاء الله. يقول لك نو زونسانتر لي زواف. تروازيام باج شوفوا ما تلقاو حتى اسم تاع جزائري. هكذايا نخليكم لي شوفوا كاع لي باج. دوزيام ريجيمون زواف هذايا اوكي. باش تعرفوا هذا الدوزيام ريجيمون زواف. شوفوا لو سيتيام ريجيمون زواف، nos ancêtres dans la guerre، سيتيام ريجيمون دو زواف دو مارش. هاهم لك الاسماوات ادوار كامل. شوفوا كاين زادي في الجزائر هكذايا. هاي روحوا لاباج 2، هايا سيب لي اسم تاع جزائري، هايا سيبوا لي اسم. هايا كذابين يدعوا بالاسلام ويكذبوا، فساق. شوف الجيري، هاو زيد ني البيار الجيري، جون بيير بون هكذايا. شوف تيبازا، اوراني الجيري، مانويل اسكاراباخال. شوف كاع دوريجين اسبانيول جوي فرونسي. باج 4 شوف نزيد نوريلك يا واحد الجاهل يا كذاب، يا كذابين كاع هادو شوشان خبابه هذيك يهضروا على لي زواف، يقول لكم لي زواف برومي ريجيمون. هاوليك نزيد نوري لكم برومي ريجيمون. باش تعرفوا برك باللي يكذبوا عليكم. هاي نوريكم نافيام ريجيمون باش نحط لكم اياه تشوفوا كاع هكذايا. هاو نافيام ريجيمون دو مارش دي زواف، هاو ارشيف دوك يخرج دوك تشوفوا.